ما ناذوش الناس وما نفضحوش الناس وما نكشفوش الناس، لأن الناس عندهم عزة وعندهم كرامة. فإذا أنا عطيت ولا أنتيا عطيتي، تصدقتي، ساويتي شي حاجة، يومين 3 أيام نجو نبرحو. احنا رانا في السوق هنايا يا أخي، بيننا وبين الله، علاش هذاك التبرح؟ أنا درت له، أنا شريت له، ولو كان مانيش أنا، وعلاش عليك؟ وعلاش عليك الشيء هذا اللي يوصلك للمحال؟ في هذه الحالة، في هذه الصورة، الصدقة نتاعك انساها، راحت. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا، بطلت الصدقة بماذا؟ لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. ما تمنش على الناس، ما تعطي لهمش يا خويا، ما تعطي لهمش، تعطي لهم وتفضحهم، تعطي لهم وتكشفهم، تعطي لهم تآذيهم وتذلهم، ما تعطي لهمش.